اتكلم معاكم النهارده عن فكره انه العيله ممكن مثلا الاب والابن يسافروا لوحدهم والام والبنت يسافروا لوحدهم في اجازه مثلا في الصيف، دول رحله ودول رحله. نيلا، ايه رايك في الموضوع ده؟ هل دي حاجه حلوه ولا حاجه المفروض احنا كلنا نبقى مع بعض دايما؟ لا عادي، ساعات يعني مثلا انا وانتي بنحب نروح شوبينج، ودوزي وبابي عايزين يعملوا حاجه تانية، فساعات احنا ممكن نسافر لوحدنا عشان يبقى عندنا وقت ان احنا نعمل كل اللي احنا عايزينه. يعني عادي ممكن انا وانت نسافر وبابي ودوزي يسافروا، وممكن برضو انا وبابي نسافر لوحدنا. لا وانتوا تقعدوا، صح؟ انا ودوزي نسافر وبابي وانتي تسافري. قولي لي ايه رايكم في الموضوع ده؟ هل لازم كلنا نبقى دايما عيله مع بعض؟ هل انتوا مثلا بتسافروا دايما لازم الاربعه مع بعض، ولا الام بتاخد الولاد والاب بيبقى لوحده، ولا السيت اب بيبقى عامل ازاي؟ انا شايفه كل عيله زي ما ترتاح، يعني كل عيله واللي يريحها. بس يا جميله حبيبي، انا شكلي كده هخلص الرحله بتاعتي انا وجميله يعني قريب قوي.